السلام عليكم، كي دايرين؟ باش تعاودوا صحيحه؟ كلشي مزيان، كلشي بخير. الاصدقاء ديالي توحشتكم، شحال هادي ما بقيت رميت لكم والو، والقناه ديالي بلاكم راه ما ساويه والو، وراكم عزاز وغاليين. راه جبت لكم واحد الفيديو زوين اليوم، وهذا الفيديو تا هو راه ساهل. عرفتوني انا ما تنبداش نبيع الهضره وتنكثر بزاف. جبت لكم هاد الشيء اللي كتشوف، هاد الحكيك، هاد الشيء اللي كتشوف، هاد الحك هذا زريعة الكتان والشانوج. هذه زريعة الكتان والشانوج، وهذا كاس ديال الحليب. هادشي لاش كيليق للصدر اللي تيكحب وتيلقى صدرو ناشف وما تطلعليش الكحبه وما تطلعليش التنخيمه. كنشدو معلقه بحال هكا. ها نتوما، ها تنوريكم، راكم عزاز عليا وغاليين، والقناه ديالي بلاكم راه ما ساويه والو. الله يجازيكم بخير، تبعوا معايا. هذا الشانوج وزريعة الكتان. كنشدو شويه ديال زريعة الكتان ولا نشدو شويه ديال الشانوج، تنطحنوهم وتنجيبوهم بالليل، تنديرهم بحال هكا في زلافه، هكا معلقه ديال الشانوج وزريعة الكتان. احنا كملنا دابا من زريعة الكتان ومن الشانوج. احنا غادي نخوي فيها هاد الكويس ديال الحليب ونفيضوه ونشربوه ونعسو، والصباح يصبح صدرك رطب وطالع عليك التنخيمه. وتنطلب من الله تعالى الله يحيد عنا هاد الاذى ويحيد عنا هاد المرض، وإلا لقينا في شي ساعه تكون زينه. وتبارك الله عليكم، تهلاو في راسكم، وامسيه سعيده. وهذا الفيديو الله يجزيكم بخير، بارطاجيوه مع الناس اللي تيكحبوا بزاف، راه مزيان. واللي عنده الطانسيون الله يرحم الوالدين ما يديرش هاد الوصفه. اللي عنده الطانسيون ما يديرش هاد الوصفه، انا كنوصيكم اللي عنده الطانسيون ما يديرش هاد الوصفه. الله يمسيكم بخير وتهلاو في راسكم.